لذة جميلة والكل يستمتع فيها. شلون؟ كاكاو شو تقول له؟ بتقول له كل عام وانت بخير؟ لذة عالمية ولذة ممتعة وخفيفة ولطيفة. السلام عليكم. بما انه يوم العالمي للكاكاو، فاغلبنا يعتبر الكاكاو لذة صجيه بحياته، الا اللي مسوي دايت لانه محروم منه. فالكاكاو يعتبر لذة صجيه وشيء الكل يتعود عليه او يحبه او يفرح لما يشوف كاكاو. فالكاكاو يعتبر من الاشياء اللي تفرح من بعد message تم ايداع الراتب. كاو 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 والشوكولاتة لا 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 لا. شو تقول حق الكاكاو؟ احبكم، I love you. I love you حق من الكاكاو؟ ايه. بس تستاهل كاكاو، تستاهل كاكاو والله. يعطيك العافية. حبيبي، الله يعافيك. كاكاو كاكاو. العوب بالكاو. حبيبي. I love you chocolate. I love you chocolate. يعني انت تحب الكاكاو؟ فعلا، منو ما يحب الكاكاو؟ حبيبي، تستاهل جائزة. تستاهل الطيب، ما قصرت. اختار اختار طال عمرك. هذا لي ولصاحبي، رايحين ولد عمي، بس كنا ذايب. وش تقول حق الكاكاو؟ وهل تحب الكاكاو ولا ما تحب؟ ادمان، اقسم بالله، بشرتي دهنية من وراء الكاكاو، اي والله، اي والله. أيوة، الساعة كاكاو. يا حبيبي، سووا كاكاو، هذا البطل. ياكل حلو، وايد حلو، والسوس واصل لمرحته. شنو تقول حق الكاكاو؟ كاكاو كاكاو، زينة الحياة. الله، حلا حلا. شنو تقول له؟ ابيك تقول حق I love you to كاكاو، صح هيك؟ إيه، ماشي ماشي، عادي حبيبي، تستاهل كاكاو. الله يسلمك. انت معاي ان الكاكاو يجلب السعادة والسرور من بعد message الراتب ولا لا؟ خلينا نشوف الناس. سعادة. السعادة اكثر من الراتب ولا اقل من الراتب؟ حيل. يا بعد. بالحلاوة هات وهات، ياكلها أغلب الأوقات. بالحلاوة هات وهات، ياكلها أغلب الأوقات. شو تقول حق الكاكاو؟ حلو، طبعا الكاكاو يعني انحاشوا عنه اول شيء، اي طبعا، يعني ملاحظ انت هني، يعني عرفت، حلو، شو اسمه يعني، ويعني حيلكم بالكندر، حيلكم بالكندر. كاو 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 والشوكولاتة لا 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 لا. ما حيلكم بالسناك. كندر كاكاو، لا سناك عادي. إيه، لا، سناك عادي، هو طيب. الناس تحب الكاكاو، ما تحب الكاكاو، انت ما تحب الكاكاو، ما تحب الكاكاو، انا بعد اموت فيه.